يعطيك الصحة ديالي، جيتي حتى الباب وما دخلتيش، والله الا حشومه. لو كان صاحبتي والله ضروري غترجعي عندي، ضروري. راه خليت لك اوديوات. تنسمعهم. تسمعيهم. عرضتك الغدا الا ما عندكش الخدمة والسبت. غدا معروضه. والسبت شنو عندك؟ غنمشي نخدم النص الخدمة حيت غدا كنخدم من الدار. جبتي لي تا الروبيني يا حبيبه ديالي، ميرسي. المهم راه ساهله. صافي. كلشي عليها بداك ال bouton الاحمر وصافي، تبقاي توركي غادي تبان لك. كون عندي الوقت كون دخلت معاك ونوريك، ولكن معليش ندير كاميرا تا لا اضطرينا نديرو كاميرا. حبيبه ديالي، صافي حبيبه ديالي، merci merci merci. يلا. متتبعاتي الوفيه. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو حتى هو يلقاكم في كل صحة وسلام. حبيبة ديالي، اليوم نهار جديد وفيديو جديد، وبديلكم من هاد الصباح. هو شوية قديم، ماشي قديم قديم، عارفين واحد قبل رمضان بواحد النهار ولا يومين. شوفوا لياتي يا بنات سيدي، كنت شاركت معاكم في واحد الفيديو من فيديوهاتي، قلت لكم عافاكم متتبعاتي الوفيات عطوني نصيحة باش نحيد هاد الخز ولا ما المهم ديال الشتا الربيع اللي لقيته في التيراس باش نزولو. عطوني غير قولوا، قلت لكم انا غير قولوا لي منين نكري الماكينة ولا منين نشريها، حقاش ما عندي حتى شي فكرة. متتبعه من متتبعاتي منكم حبيبات ديالي اتصلت بيا لانها déjà تلاقينا صراحه، كنوجه لها تحية كبيرة من هنا، ربي يحفظها ويعطيها ما تمنات يا ربي. عيطت لي directement وقالت لي ليلى راه عندي الماكينة، ما تكري ما تشري، انا نجيبها لك. ولا غد ليه جبتها لي، لا غد الحبيبات ديالي، وشاركت معكم لقطات فاش جات. صافي هي هذيك. بديت كننظف في التيراس كما كتشوفوا. بزاف الاقتراحات جاوني منكم، شوفوا اقتراحاتكم على الراس والعين، وانا عارفاكم كلكم ذوق، كلكم عرفتوا. بزاف الاقتراحات جاوني على الصالون، وبزاف الاقتراحات اللي جاوني، هذوك الاقتراحات اللي كتقترحوهم عليا déjà كيجيوني حتى انا، ودي كيجيوني الفكرة ديالي وكنجربهم بعض المرة، ولكن اللي ساكن هو اللي كيعرف بزاف الحاجات اللي كيصلحوا له ياكو. وكتبقى حتى داك النسبة ديال المسالة اذواق، راكم عارفين اختلاف الاذواق، ماشي ضروري تكون اذواق خايبة، ولكن كاين اختلاف. غير اللي بغيت نقول لكم، اقترحتوا عليا ان ندير ال gazon artificiel، ولكن لا، انا ماشي من ذوقي نهائيا ال gazon artificiel. لا لا لا، لا. انا كنحماق على الزليج، وكاين زليج ما احسن من هذا، وربي جاب لي غير هذا ماشي مشكل. المهم كان خصني غير نقية ونقيته. وعاوتاني نعاود نقول شكرا للمتتبعه ديالي الوفيه بشرى، تحية لك من هنا، ربي يعطيك الخير يا ربي. وهنا غنخرجكم معايا حبيبه ديالي، ديك اللقطة غير درتها لكم باش غير الفيديوهات الجاية غادي تشوفوا معايا التيراس مع الجو مزيان وغتشوفوها منقيه. درت لكم هذيك اللقطة باش تعرفوا كيفاش نقيت الزليج وصافي. هنا ماشيين حبيباتي للسوق بوليراوت ديال الجمعة، كنشارككم معكم بزاف ديال المرات، وسبحان الله كاينه الفيديو اللي كنحط فيه السوق كينال استحسانكم، ونتمنى حتى هاد المرة ينال اعجابكم. في طريقنا للسوق صراحة كنا غنمشيو بالطوموبيل، وكان الجو زوين، وهي تقول لي صاحبتي كنا دايرين programme انا نخرجوا، تقول لي صاحبتي الجو زوين وني غنمشيو في الترام. مشينا في الترام ودزنا الوبره في طريقنا، دوزنا الوبره، وبره عجبوني ديك الطبيقات، كنقول حلومه هاد الطبيقات زوينة للخبز. وجيت ناخذ هاد اللعيبات كنت شاركتهم معكم المرة الفايته، شريت غير 10 وعجبوني، وجيت عرفت شحال قلبت عاد باش لقيتهم ركنوهم في ديك الركينه، كانوا كحسابي تسالاو. ودرت لكم واحد الجولة هكا صغيرة، بقاو معايا. دغيا دغيا vite vite هاك، الله يرضى عليك. شوف اللي كتفهم وكتعاونني، كتعاونيني شي حليمة واخا هكا ما كيختموا. ما برد الزومر سوا ما برد الزومر. يختموا. كاك دابا الصور. عندهم سليبات يختموا. نشوف شحال. انا دابا تين. وي فلور. لراجلي. صغير ندير غير لقطات. ها هما هاد الولاد، شوف لقى لي شي الايمن. 27 of 28 ولا تندير رياضي. لا mix زوينه، ما كانش بلي غير كبار الليله. ياك ما كانش 18. ايمن راه كيلبس 18 20 بحال دابا هادي. هذه كبيرة كبيره. 20. لا كاينين صغيورين ولكن والو زعما تلقاي لا. يا اختي. شنو خديتي؟ زقزق. هذا زوينين اختمهم. وهادو لقطات من سوق بولغرافت. صراحة زوين السوق، مرة مرة يعني بنادم يدور له دويره، كتلقى الهميزات وكتشم، المهم كتشم الريحة ديال السوق. بنات البلاد، بنات المغرب غيفهموني. اثمنه شوف ديال السوق تقريبا ولات بحال المحلات، اثمنه زادت في بلجيكا وفي العالم، اثمنه طلعات. حقاش انا قلت لكم في واحد الفيديو من فيديوهات، انا كنت كنجي للسوق بزاف ملي كان في ماتي شحال هادي، اختلاف كبير ما بين، كنهضر لكم على واحد 10 سنين قبل ولا اكثر، 15 عام قبل، اختلاف كبير في الاثمنه. هادي صورت لكم هاد البلاصة في السوق، زوين عنده الحوايج، هانتوما كتشوفوا كيحمقوا، كيكونوا في محل في ابدايسترات. بنات انتوربن كتعرفوا ابدايسترات، وحتى ناس هولندا كيعرفوا ابدايسترات، كيكون في ابدايسترات كيحطوا حتى في السوق. وقع لي معاه واحد ال geste ما عجبنيش، دابا نعاودو لكم في الفيديو، كملوا الفيديو غادي تلقاو غتسمعوا ال geste اللي وقع لي. كنت باغا نشري منه بزاف الحاجات، ولكن التعامل كيلعب دور كبير، ولا ما الناس ملي كيصوموا ما كيبقاوش يعرفوا يتعاملوا ولا ما عرفتش. المهم بقاو معايا لاخر الفيديو. Hola madame, 3 euro, 1 euro por estos, 3 madame, 1 euro, 3 euro por estos, 3 euro. Ah, sí, 3 madame, 3 euro. Ah, 1 euro. Hola madame, 3 euro. والو ما غاتش. انا رجع مع شتي ندير الطعام ونتغداو. صافي اخر 5 اورو، نعم مرة 5 اورو كفاية هذا هذا bon. اسمع ولات كدير انا شهيتوني. هاد جوج خدي واحد زريره هاد لوين قول زويون بصح حليمة اللي قلت انا ودها كنشري وقيلا شي ثلاثة. وهنا اعتمدت نخلي لكم الصوت الحقيقي، الناس اللي عزيز عليهم السوق. كنقصد تقريبا ما شاء الله بنات الجالية المغربية في بلجيكا بالضبط. انا عرفتو ملي كنمشي للمغرب ولا ملي كنهضر مع الوالدة ديالي، خصوصا ملي كنمشي للمغرب كتبقى تقول لي ماما دي هادي يا بنتي ما عندكمش، دي هادي ما عندكمش. مشات داك الفكرة ديال اوروبا ما عندناش. انا ما عرفتش الناس ديال بلجيكا بالضبط ملي كيمشيو للمغرب علاش كيجيو متقلين. كلشي عندنا، كلشي عندنا، وعندنا حتى حاجة ديال المغرب، ديال المغرب. يعني حنا واقيلا عندنا داكشي ديال المغرب اللي ما عندهمش عندنا حنا. يعني كناكلوا البقول قبل منهم. كان عندنا الفول، عندنا الجلبانه، عندنا داكشي، عندنا الببوش، عندنا المهم كلشي. ولا سمعتوا الاصوات في السوق، السوق مسيطرين عليه المغاربة، 90% ديال السوق فيه مغاربة. وشنو واحد اخر، والناس حتى ديال السوق مغاربة. المهم تبارك الله ما شاء الله، المغاربة اكتسحوا سوق ولا ماشي سوق، اكتسحوا بلجيكا بالضبط. ما بقاوش يبانوا حدانا موالين البلاد، وتبارك الله علينا وما شاء الله علينا. خلاص كاينين العرب و les étrangers بزاف، زعما كاين كنهضر على راسنا. غتبقاو معايا، غادي نمشي للدار وغنشري ونشارك معكم مشترياتي، ياكو؟ حقاش عرفتو تقلت، انا قلت لحلومتي يلا نمشيو يا ودي نديو الطوموبيل. قالت لي صافي في الصباح. قلت لها نمشي بطوموبيلتي ولا بطوموبيلتك؟ قالت لي لا ندوز عليك بطوموبيلتي. قلت لها OK. في الصباح قالت لي جاو زوين نمشي. قلت لها خفت نتقل، وداكشي اللي وقع. اصلا تقلت في البديه في ويبره، وهي نتصل بواحد الصديقة ديالي حتى هي كانت عندها rendez-vous في النواحي، وقلت لها عافاك انصافي واش راكي في هنايا وجبتي الطوموبيل؟ قالت لي اه. قلت اجي هزي لختك الثقل، واضطريت نخليهم عندها غير في الطوموبيل ونكمل في الترام، حقاش هي كان عندها مازال عندها اشغال ديالها. منين كملات دازت عندي. حنا ملي كملنا من السوق، في الشارع ديال السوق كله محلات مغاربة ومحلات اسلاميه، دزنا باش تقدى هجره. هجره كنوجه لها تحية من هنا، نقولها لك بالعربية الحبيبة ديالي، حقاش هجره مشات معنا للسوق، واحد الانسانة طيبة الله عمرها دار، ضحوكيه، غزاله غزاله غزاله. عاد من بعد نهضر لكم على هاد ال outlet اللي ما قدرتش، ما كانش عندي الوقت باش ندير لكم فيه دوره، وكتساين هذا الفيديو ينزل. قالت لي كنساين الفيديو ينزل باش نشوف راسي. قلت لها ما صورتكش. قالت لي معليش، المهم بغيت نشوف انا نشوف الفيديو وانا فيه. ولكن انا نوجه لها تحية من هنا بالعربيه، كتهضر فلامانيه وكتهضر ريفيه، واختكم العربية وبغات تلف لها، لا فلامانيه مسقده، لا ريفيه مسقده، العربية ملي باقا مسقده راه لاباس عليا. غترجم لك حليمة هجراتي. ولكن اللي نقدر نقول لك هي bent een lieve vrouw of knappe vrouw. معايا صاحبتي الزوينة الفنه. يلا دخلنا من السوق، لقيتيني هي ما كانتش معنا في السوق، لقيتوني كنوريها شنو شرينا، وانا قلت اري نصور. قلت لها معليش نصور نوريك ونوري للمتتبعات الغاليات. قالت لي الدنيا هانيه. يلا زوينة انا نوري صاحبتي وانتم معايا. انصافي شريت هادي ثقيلة وغادي ندير فيها بسطيله. شريت هادي البنات ب 16 اورو من السوق، عرفتو راه ثقيلة وراه فيها الصغيرة والكبيرة. انا شريت الكبيرة كبيرة ياك. قالت لي صاحبتي كبيرة على البسطيله، ولكن انا قلت البسطيله تجي هكا والجناب ندير فيهم جناب يجيو فيهم سلاطه ولا تزوقوا بالحوت ولا المهم ايدي. هي كبيرة واخا ما كتبانش في الكاميرا كبيرة، انصاف ما كتبانش كبيرة بزاف ولكن هي كبيرة. شريت المهم هادي. انا مشيت للسوق precies spécial على صابونات الناموسيه تما رخاصه شويه، شريتهم 5 اورو ديال مترو 60، ناموسيه يعني فيها مترو 60. شريت جوج اللوينات، ثوب علاه ماشي شي ثوب زعما صراحة قد ثوب ديال اكشن، ولكن واخا في اكشن كيديروا 8 اورو بحال هادو 5 اورو ولا كيديروا وقيلا 9 اورو في اكشن. المهم شريت جوج ديال مترو 60 لا جوج personen فيه مترو 60 ديال واحد personen غير 3 اورو. الدراري كتبدلوا كتبدل الصابونات. فين شنو شريت اخرى انصافين؟ ها شريت هادي اللي شريت شوية. والله هادي اللي شريت الراسي زعما كاين انشوف. زوينة ليلى زوينه. زوينه، اخترت فيهم اللوينات، ولكن قلت ديما راني في البيج في القهوي، انا نبدل شوية ونقيسها ونشوفها. مازال ما قيسهاش. كنت غنشري واحد العباية زوينة انصافيها كنبعد شوية باش يشوفوني. شري كنت باغا هكذا وهكذا ما بين وبين. كان دار لهم 5 يا دار كان دار لهم 25 اورو، دار لهم 20 اورو هكا كيبان، دار لهم 20 اورو. كتجي هكا ما عرفتش واش كنبان لكم. انا نديرها لكم في المرايه مع بعضياتنا، ياك انصاف؟ كنت غنشري واحد كيبيع داك الشيء، كيجي من امضيسرت، كيجي كيبيع داك الشيء كيحمق. كنبان الكراسة باش نقدر نبان. ايوا صافي، هي تشطرت معاه ونقص لها. جيت انا قلت له انا نقص لي، قال لي والله ما نقص لك، ورميتها له في الوجه وخرجت. عرفتي بقى فيا الحال شوية ونبكي. قال لي والله ما ديها قلب 35، كنت عاجباني، كنت غنطير له 35. غير ديك الطريقة كما كيف دار لها، قال لي دار تحت باطو، قال لي والله ما ديها قلب 35. ما عجبنيش بحال اش يقول لي هكاك، يقول لي لا ما نقصلكش ونعطي له 35 ونمشي. ها ولكن الطريقة اللي دارها تحت باطو، قال لي والله لا ديتيها بقى 35. قلت له وفابور، voilà، قلت له واخا دابا تعطيها لي فابور ما نديهاش، وكانت عاجباني صراحه. نمشيو الابدا يسترات فيه ما يتشاف. ها انتم الزوينات ديالي، هذه كتجي عباية محلوله، تقدروا ديروا تحتها قفيطن، كسيوه، كتجي ماشي جاتني واسعة بزاف. oversize هذيك. المهم هماويه، داك الواسع وداكشي كيجي هماوي. هاد المراية، ايوا قلنا شريت مول الدار، شريت مول الدار. دابا نعاود لك عاوتاني قصة هادو. المهم هادو ديال سينا، غير ديال سينا، ولكن نشوفهم عجبني ديال الصيف، واللوينات ديال الصيف حمقوني. دابا هما جوج ديال في السوق، جوج ديال المحلات، جوج بحال بحال، عندهم نفس السلعه، واحد في الطرف من هنا وواحد في الطرف من هنا. واحد اللي في الطرف من هنا دار لهم 10 اورو الوحده، حيت هادي ياك كانت 35 اورو، دابا دار لها ب 10. انا شريتهم الاول 10 10 20، والثوب ديالهم زوين. ديال هاد الوقت نيت. كانت 36 اورو زعما، دابا في السوق داروا لهم ديال سينا، لا ديال الصيف، ديال الصيف. انا شريتهم من الصيف حتى الولاد الصيف. ايوا وقلت شنو سميتو، عجبوني 10 10. جاكيطه من الفوق. 10 اورو، 10 اورو. وملي جينا نخرجو وفي الثالث الخرجه نلقاو بحالو. قلنا، هي تقول لي مسكينه صاحبتي حليمه، قالت لي ها هما غير جوج ب 15، انا شريتهم جوج ب 20، فهمتي؟ قلت له دابا انا شريت، قالت لي هضر غير هضر غير قولي له بان راه شريت ورد لي 5 اورو. قالت له واش نتوما اللي حاطين لهيه؟ قال لها اه. قالت له علاش كما شريتهم ب 20 وهنا عندك ب 15؟ قال لي والله، قال لي راه غلطوا، ها 5 اورو، وعطاني 5 اورو، يعني جوج ب 15. لو كان ما هضر ما كنتش غنهضر، حشمت. لو كان ما هضرت صاحبتي والله شريت تقطيعه وتفصيله. هادي كتحمق ياك. لكن هي التالية كانت بغات تاخذ حلومتي حتى هي وحده، هي اللي خدات بجوج، خدات جوج الوان. في التالي ملي ما بقاش، وهي تقول لي دي وحده وانا وحده، قسمت معايا مسكينه. هذه المبره تليجه، مبره تليجه. كيبان لي الظلام شويه، شادو شادو انسان ايه. كيبان لهم مزيان؟ لا هكا احسن. ها انتم شوفوا واش كتبان لك مزيان، تبان لكم مزيان. واخا نهار الجو زوين مغيم. كتبان كتبان. كتبان. نقلب هكا الكاميرا وندير لها ها هي كتبان. oui، هادي شي فوقيه ديال شي تكشيطه ولا شي قفطان مخترع ولا شي، المهم شي بحال اللي لابسه انا دابا، ويكون تحتها بالتحتيه ديالها في هاد اللوين. انا هذا هو داير بحال الموف، ولكن الا درتي له ال brun بحال دابا، غير شرف ال brun غيعطي brun، غيعطي قهوي. اللون ديالو كيتبدل، الثوب ديالو كيتبدل. نقدر نفصل، عرفتي فوقاش ما فصلت وما خيطت، زعما كنت باغية، راه كنت professionnelle. دايرة ليلى. رجعت الخياطة. الخياطة ديالك. انا اللي رجعت الخياطه، خصني ندير معمل، شي معمل ندير غير واحد l'atelier، ونكون انا الشافه، ندير المواكن وندير وانا نفصل وندير الخدامة اللي يخدموا معايا، وانا نفصل وهما يخيطوا ونبيع. ما بغيتش انا نخيط، تماره خيطه راه فيا تماره. صافي هادشي اللي شريت، هادشي اللي شريت. لا شريت المهم راه صافي هادشي اللي شريت من السوق. بالصحة والراحه. شنو هنا؟ الشيله. الشيله. شريت هذوك الشيله اللي كيدخلوا في الرشيله، لوينه غير 3 اورو صاحبتي في السوق. شريتيهم؟ شريتهم من السوق. شريتهم الجمعة اللي فاتت. ياك شريت هاد اللوينه انا. وي خديت غير واحد، دابا زدت جوج. زوينين في الديرة. ديت XXL. لا XXL. XXL. ها انتم الزوين ديالي تاعكم واحد. XL XXL هو اللي ياك انا والله ما والله هذيك على الله، انا كنحسب لي كلهم بحال بحال. لا هذه غير L. تاع لا ديك ما زوينة، تاع انتبهت. ديك زوينة. شوية قصيرة على ياك هذه L، انا هزيت وصافي، حسب لي كلهم اللي عنده. شفت انا جوج XL، حسب لي كلهم جوج XL. انا راسي كبير. هذيك زوينة. انا خصني جوج 3 XL. لا لا انا وافيه قد راسي. ماشي قد راسك الجبل. كبير، لا على العكس، عندك الشعر تبارك الله. قوية. توقع الشعر قوي هو كيبين لي الراس نيشان. راسك كبير. شوف الزوينة ديالي والله كيحمقوا 3 اورو. فراسك كيبيعوهم في بروكسل 25 اورو. شفتهم في ابديسترات بشحال 10 اورو بحال كاين هادو في أبديسترات. 25 اورو، قال لك سيدي ال qualité والثوب. وانا الا شفتي عاد مشحال عندي في الدار رميتهم حيت صغارين. شفتي هذوك اللي شرينا انا وياك ديك المرة ب 6 اورو، انت لبستي ولا ما لبستيش؟ انا جاني من هنايا عوج، ماشي نيشان. ماشي نيشان، عاطي ما لبستو لبستو صافي. خط النهار حيت صغير. زوينين شي كبار. صغار. شفتي هذاك جاك كيحمر. والله جا زوين. وانا نمشي نشوف مرايا هذيك اللي لبستها. وهنا عندي حويجه ديال ويبرا ديالي، انا من ويبرا راسكم 150 اورو. خرجت 150 اورو البنات مصرف حق السوق، صافي السوق حتى السوق ولا Bancontact. عاد Bancontact هادي. عرفتي علاش شريت هذا vase زوين؟ شريته ب 10 اورو، غنشوف ولا 9 اورو. عرفتي علاش شريته؟ غادي تضحكي انصاف الا قلت لك علاش شريته. الفكرة ديالي انا وحليمه صراحة كانت عندي هذه الفكرة وشريت هادو الزوينة ديالي، هادو شريت 10، كنت شريتهم من قبل معاكم راكم عارفين، ومشيت وما لقيتهمش. بقيت كنقول شوف سالا وكنقول غادي نمشي وما مشيتش. ساعة كي لقيتهم بدلوا لهم بلاصة فواحد القنيته وما بقاش بزاف. هادوك brand سالا بعدا في هذيك ويبرا اللي مشيت لها انا 99 سنت الاورو الوحيدة، وفي وزوينين. يعني كتبيع وحده وحده؟ وحده وحده. تما في برا ما يتشرى صراحه، ربي غير الفلوس كطير كطير. هاد ال vase البنات ثقيل ومازال غادي نعمرو بالسيمه. شريتو la base هاد الطبلة، نقول لكم انا نوريكم الزوينة ديالي. شوفوا ديما كنصور معكم هاد الطبيله، راه غير ديبانيتها عندي داك الكريسي درتو فوقها. عندي مرمر شريتها مع الطبلة، مرمر هذا شريته مع هاد الطبيله هادي ياكو. وهاد الطبيله هادي ها انتم كتشوفوا زوين. درتي لها ما جاش مع الطبيله. انا جاتني فكرة ما نشريش صالون هادي salon table، غير هادي مرمر عندي. علاش نمشي نخسر الفلوس على salon table وانا عندي؟ جاتني فكرة، كنعرف الافكار. كنت كتبعيني شحال هادي، كنتي متتبعه ديالي ياك انصاف؟ دابا لك شحال من افكار والتاويل. متتبعاتي بزاف بزاف، المتتبعات رجعوا صحاباتي، كانوا متتبعات ديالي ورجعوا صحاباتي intimes. كنحماق عليهم، خواتاتي ماشي صحاباتي. منهم رجاء، الله رجاء. داك انا قلت رجاء راه كنت ماشي واحد النهار، شوف فين كنحط. عرفتي شنو غديري انصاف؟ انت تهزي لي المرمره الا ما جاتكش ثقيلة عندك الظهر، هزي انا نهز المرمره انت. لا ثقيلاش، شوية ثقيلة. ها هو الكرسي البنات اللي كنت حاطه عليها، غادي نحيدو ياك، وغادي نديرو هاد ال vase، ديري عليها الطبلة هذا voilà. ماشي حانيه بزاف ولا لا؟ حانيه. فكرت فيها شتي، وانا ما بغيتش عالية، ما بغيتش اكثر من الكرسي، ما بغيتهاش كاع عالية. غنبدلو. عجبني في اللون ديال السداري، في اللون ديال السداري، ولكن حانيه بزاف. فكرت غتجي حانيه ولكن قلت ماشي كاع لهاد الدرجة. الا عاود دابا داك الافكار اللي كيديروا دابا، ديري هادي زعما بحال هادي. هذيك اللي كنت غادي نديرو نلصقها، كنت غنقلبها هكاك ونلصقها، غير دابا ما ملاصقاش، ما خصنيش نريسكي. شوف هذا اللي شريت منه ويبرا، قالت لي صاحبتي شري هادي هذا، ولكن هذا جا عالي بزاف عاوتاني. قالت لي عمره بالسيمه باش يتقال. انا نجربوه دابا، نحيدو واحد ونجربوه. شوفوا البنات راكم عارفين انا كنت دايرة واحد فوق واحد تما، داك الايدي داك ساعة هذا جا حسن حتى في اللون. باش نجيب نبدل بهذا. جا عاد زوين. جا زوين، راه جا زوين. اللون مواتي، المهم جا. هو راه هو خفيف، ونشوف زعما كاين الا لصقتو راه ال risque ما يتقلبش. والله ما بلا ما نعمرو بالسيمه لصقها. انا كنت بغيت نعمرو بالسيمه باش يتقال، ولكن لا، لصقو باللام وصافي، بالسيليكون وصافي. سيليكون. شوفوا يا والله الا طبعا نخلي هكاك، وهذيك تنشري لها خوها موجود باقي. ارجع هذاك تليفونك. وصافي. وهنا خديت واحد جوج سليلات صراحة جاتني الطبيقات ديالي كانوا عندي طبيقات بلديين بالنواوش، عقلتو عليهم متتبعاتي وفيات، جبتهم من طنجه مع الرحيل. بزاف الحاجات مشاو لي ملي ما كتكونش يد وحده، بزاف الحاجات كيترماو هكا، كيحساب بحال دابا مول الدار كيحسب له محتاجاهم. شوف المهم الزوينة ديالي هادو زوينين، جاتني فكرة ندير فيهم خبيزه شي جويجات باش حقاش صغار. عندهم موسم من ذاك الموسم ديال البيض ولا داك العيد البيض عندهم ولا ما نعرف. وهذا ال air fryer، شريتهم ال air fryer. صافي هادو هما شريتي ديال اليوم. غير هادشي الزوينات ديالي، تيقوا هادشي انا ما فهمتش انا كيفاش مشات لي 150 30 اورو خليتها في Kruidvat، والسوق خليت فيه شي 120 اورو. غير هادي سبحان الله، منين تجي تحسب وتقول الكذوب. 15، 16 اورو، 10، 20، 10، 20، 10 ديال شيلان، 20. والله الا حسبتو، ماشي نقلب ديك البسطام واش غلط.